ربك سبحانه وتعالى بيقول لحبيب النبي عليه الصلاة والسلام: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. سبعا من المثاني يعني 7 آيات عظيمة، اللي هم الآيات بتاعت سورة الفاتحة. سورة الفاتحة أعظم سور القرآن، فربنا بيقول للنبي: أنا اديتك الفاتحة، ومش بس الفاتحة، والقرآن العظيم. يعني اديتك سورة الفاتحة أعظم السور، واديتك كمان القرآن العظيم. لا تمدن عينيك يعني استغني بالقرآن، استغني بسورة الفاتحة العظيمة، استغني بيه عن أي حاجة من متع الدنيا. متعتك كلها ولذتك كلها في القرآن. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. زهرة الحياة الإيه؟ الدنيا، الحياة الحقيرة، الحياة الزائلة. إنما القرآن هو متعة الدنيا والآخرة. القرآن هو متعة الأبد. القرآن شفاء ونور وهدى ولذة ومتعة، لازم تعيشها ولازم تحسها بإنك تقرأ القرآن يوميا. يبقى لك ورد ثابت من قراءة القرآن بتدبر وتركيز، وإنك تعيش مع المعاني. الورد اليومي ده ممكن يكون جزء 20 صفحة مثلا، ممكن يكون جزئين، ممكن 3 أجزاء. انت وشطارتك بقى، انت ومقدار احتياجك للمتعة واللذة بتاعت القرآن والهدى والشفاء اللي في القرآن. ربنا اداك القرآن، ما تدورش بقى على حاجة غيره. اكتفي بالقرآن، استغني بالقرآن، خليه رفيقك في سفرك، خليه صاحبك في حياتك، خليه مرشدك ودليلك في كل خطوة في حياتك. لو عملت كده مش هتحتاج أي حاجة من متع الدنيا، مش هتقاتل على متع الدنيا. متع الدنيا دي أصلا كلها زائلة، كلها. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. القرآن هو اللي هياخدك من إيدك في الدنيا في لذة ومتعة وهدى ونور وشفاء، ويوصلك للآخرة بسلام في الجنة. فتعمل إيه بقى؟ تركز في القرآن وتسيبك من الدنيا. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك. ما تبصش على اللي عند غيرك من متع الدنيا. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.